والله بالنسبة عمي للكهرباء، بالنسبة هاي محافظة النجف كل كهرباء ما بيها، يعني يعطونا ساعة زمان ويقطعونا 5 ساعات. تروح تشتكي لا يفيد، تروح على دائرة الكهرباء يطردونك، تحاكي المحافظ الهيبي حرامي كلب ابن كلب، الله وكيلك اكلوا الدنيا، لا يعطونا كهرباء، قاطعنا الجوع، لا راتب لا رعاية لا كل شيء. تحاكيه وقال لك ضل بالبيت، ادى ضل بالبيت شاكل. هسه انا من ظليت بالبيت الى هو بليت بلوك وحار، انا من اظل بالبيت حتى المرة راح تشرد، البيت شبيه، المطر ما يجر على البيت، غير من تقعد البيت عندك كهرباء. هسه كان اكل ما نريد، بطلنا الاكل، بطلنا العيشة، كل شيء ما نريد، بس تعطونا الكهرباء اقلها تقعد لك ببلوكات حتى المطر يشرد منهن. تحاكي وقال لك اقعد بالبيت، انت شوف البيت شبيه، البيت زربان من زربه بنص البيت وزربه ببهاتهم. تحاكي المحافظ زربه على ابو المحافظ، الامامنا هذول الامامنا، هذا المؤمن والمحافظ، هذا المؤمن، هذا المؤمن والمحافظ، وين على ابو المحافظ، يا ابو المؤمن، يا ابو مجلس النواب، يا ابو الحكومة، هذه الحكومة، هاي الحكومة، هذا المحافظ، ما يصير يعني انا زلمة معقل، ايش كبرنا بكبر المطي، عندي 750 هن ذنب غيرين من زربه بالحكومة. تحاكي السيد، تروح للمؤمن ابن النعال، هذا ظهره وجه حمر، ياكل وينام ما يدري بالفقير. تحاكي وقال لك اقعد بالبيت، ادى زرب بالبيت من نعل على ابو البيت، اردعه بالبيت واشرد، ادى اشرد الاول. ما يصير عمي، سووا لنا حال، سووا لنا شارة، يوم العلم ديمقراطية، من نعل على ابو الديمقراطية، نعل على ابو المحافظ، نعل على ابو مجلس المحافظة، نعل على ابو الامامنا، هذول المحافظ، هذا سيد لؤي، هذا مجلس المحافظة، هذا مجلس النواب، هذول الامامنا. ما يصير يا عمي، قتلتونا، دمرتونا، ضربت على ابهاتنا، شاوينا الديمقراطية، يوم العلم حطينا السيد غير وتجي خلنا حاسيم من مناعي الوالدين ذولا. يوم العلم جبنا المحافظ قالوا السيد وكيفنا، والله اجى السيد، وين السيد؟ طلع السيد الهيبة حرامي، غير المحافظ يسأل على هاي الفقرة، ينشد على هاي الوادم الجوعانه. هسه كل شيء ما نريد عمي، بطلنا ما نريد اكل، اعطونا الكهرباء اكل ما نريد، ناكل زربان، زربان ناكل، بس اعطونا الكهرباء. يعني واحد 4 ساعات يطق ساعة واحدة، تحاكي وقال لك خليك بالبيت، ايش بيه البيت زربان، البيت شبيه، هن بلوكات، حتى النسوان شردت، وحق هذا الله النسوان شردت، المرة ما تقدر تحاكي يا عم من الحر، 40 نعار ترقعك على راسك، تقول لك وين الكهرباء؟ روح انت رجال معقل، روح اطلع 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 مظاهرات، ولك عم وينه؟ عمي والله العظيم اكو الله عمي، الله يطيح حظهم، الله يطيح حظكم وحظ ابهاتكم، عمي هجمتونا، والله عمي هجمتونا، وشكرا للقناة البغدادية اللي تنقل صوتنا. يعني احنا وين نروح؟ بس شدفتين نشريد.